زبيدة لا تبكي، بترجاكي لا تخليني شوف دموعك هلأ. أنا متأكد زبيدة يلي بعرفها قوية، صح؟ مو؟ الدكاترة شو قالوا؟ كم يوم رح يخلوني هون؟ سلمان وعاصم راحوا يشوفوا الدكاترة، ممكن يطالعوك اليوم. شفتي؟ مو قلت لك؟ إذا مشي الحال وطلعت اليوم، هالشي معناه إنه وضعي صار منيح. اهدي، حاج تبكي، رح ينشفوا دموعك. الحب بخلي الواحد يضحي بكل شي مشان حبيب. وما كنت اعتبرت انه اولادي الهم وجود اصلا. وهلأ كل حياتك ملكي انا. روحي!